صباح الخير يا عرب. صباح مليء بالحب، مليء بالجمال، مليء بالنور. صباح الخير يا عرب. صباح متنوع كألوان الطيف، طائر كالعصافير المنطلقة، مشرق كشمس الحياة. صباح الخير يا عرب. صباح الخير يا عرب من أسرة اليوم. معكم على الهواء محمد عبد الوهاب وعبير ظلام. وعلى هندسة الهواء الزميل عبد الله محمود. صباح الخير يا عرب أسرة الاثنين من إخراج سمير عوض. الأخوة الأصدقاء، أهلا ومرحبا بكم في هذه الإطلالة الصباحية. أسرة صباح الخير يا عرب اليوم الاثنين تهديكم كل الأمنيات بنهار سعيد. لدينا الكثير من الفعاليات اليوم لنعرض لها ولكن أهم هذه الفعاليات عناوين صحف هذا الصباح. المصريون لن تخدعهم الأكاذيب ولن يهزمهم الباطل. الرئيس: حماية الدولة ليست بالكلام وإنما بالعطاء وبذل الجهد والصبر. أخشى على مصر من الداخل وليس الخارج. الشهداء قدموا أرواحهم فداء للوطن وربنا يجمعنا بيهم في مستقر رحمته. لدينا أيضا الانتهاء من مشروعات ضخمة تتكلف 4 تريليونات جنيه يونيو 2020. على صحيفة الجمهورية: سلام شهيد في يوم عيده والقائد الأعلى في ندوة القوات المسلحة: نحارب الإرهاب وننزف ونشتغل ولن نتوقف. محاسبة المتسببين في حادثة محطة مصر بالقانون. والسيسي يكلف الوزير بحقيبة النقل والفريق يتعهد مش حنان. اسمحوا لنا أن نقرأ هذه العناوين ونتحدث أيضا عن الاستعداد للقمة العربية المقرر لها نهاية شهر مارس في تونس إن شاء الله مع الكاتب الصحفي وليد الرمالي. أستاذ وليد، أهلا بيك معانا وصباح الخير. أهلا بك أستاذ عبير، صباح النور، وأهلا بكل مستمع إذاعة صوت العرب. يعني من أين نبدأ من هذه العناوين ونحن نتحدث عن متابعة للندوة التثقيفية التي ألقى فيها بالأمس الرئيس عبد الفتاح السيسي كلمته في يوم الشهيد؟ أولا بس الندوة التثقيفية 30 للقوات المسلحة التي أقيمت بالأمس هي تقليد متبع في القوات المسلحة، لكن الرئيس السيسي أضاف له زخما وأضاف له وهجا جديدا، وهو أنها أصبحت قبلة لكل وسائل الإعلام والصحف والمواطنين حيث تتابع كل ما يهم المواطن المصري. خلال الندوة التثقيفية بالأمس بمناسبة عيد الشهيد، وعشان نفكر الناس عيد الشهيد هو ذكرى استشهاد الشهيد عبد المنعم رياض في 1968، وعيد الشهيد هو بمناسبة يهم كل شهيد على أرض هذا الوطن وأسرة كل شهيد سواء من الجيش أو من الشرطة. الرئيس عبد الفتاح السيسي بمناسبة عيد الشهيد ألقى كلمته وتواصل مع أسر الشهداء وفي لفتة إنسانية جميلة قبل رأس أم شهيدين بالقوات المسلحة وقبل يدها عرفانا منه بالجميل لكل شهيد ولكل أم شهيد ولكل أسرة تحملت. صحيح، في لمسة وفاء يعني كرمز لكل أمهات الشهداء يعني. في لمسة وفاء واعتراف بالجميل لأسرة كل شهيد تحملوا مع هذا الوطن وتحملوا زيادة عن أي مواطن آخر عبء أنهم أصبحوا من أسرة الشهداء. رئيس السيسي لم يتوانى عن كل جديد يهم المواطن المصري. تحدث عن حادث القطار وأكد أننا لن نسمح بأن يتم تكرار هذا الأمر، أن يكون أحد سائق يتعاطى المخدرات ويقود قطار. سيتم الكشف الدوري عن السائقين. بمناسبة في الندوة التثقيفية السيد رئيس رقى اللواء كامل الوزير رتبة الفريق وتولى حقيبة النقل، وأكد السيد الفريق وزير النقل الجديد كامل الوزير بأنه لن ينام
وان الهيئه السكه الحديديه ستكون في طليعه الهيئات في مصر. يعني يا استاذ وليد امبارح مع تكليف معالي وزير النقل بالحقيبه النقل او بحقيبه يعني تطوير السكه الحديد بالامس، كان في تصريح للرئيس بيقول نقله بالسكه الحديد يونيو 2020، واحنا تعودنا مع الرئيس لما بيدي تاريخ بينفذ في التاريخ. وعايز اقول لحضرتك حاجه، الرئيس السيسي بالامس يعني تحدث بواقعيه، لم يحاول هدم ما فعله السابقين، اكد انه بالفعل هناك حجم من الانجاز يحدث في السكه الحديد، وان يعني ليس مش هنظلم الوزراء السابقين، لا حصل شغل فعلا، تم تطوير 102 محطه من اصل 175 محطه، سيتم تطوير العربات والعربات المكيفه وعربات النقل وتطوير الهيئه، يحدث تطوير بالفعل، ونسعى لمد سكك حديد لاثيوبيا وللسودان ولدول افريقيا بمناسبه رئاسه مصر للاتحاد الافريقي. لكن السكه الحديد تحتاج الى ما هو اكثر من ذلك، تحتاج الى تطوير اكثر. تحدث الرئيس في العديد من الموضوعات الى جانب السكه الحديد، تحدث على خصوصا مشاهدات في مصر في فتره من 2011 ل 2015. استاذ وليد صوت حضرتك بيقطع. تحدث الرئيس السيسي على حجم الخساره التي ترتب على ما شهدته الدوله من 2011 ل 2015. نعم. تحدث الرئيس على الشباب ويجب الاهتمام بهم، يعني تحدث عن مرحله عمريه ان الشباب في 2011 كان عمرهم 8 سنين، يعني كان في اطفال في 2011 عمرهم 8 سنين، النهارده عندهم 16 سنه. يعني فيجب ان نهتم بهؤلاء الشباب ولا ندعهم فريسه للافكار الارهابيه والافكار الضاله التي تحاول هدم هذا الوطن. رئيس السيسي كما عودنا تحدث في كل ما يهم المواطن المصري، تحدث بصراحه عن الادعاءات التي تقول بان حادث الازهر مدبر، واكد ان هذا يعني نوع من التخريف ونوع من محاولات هدم الاوطان. تحدث عن مرتبات الجيش والشرطه واكد انها اقل من مرتبات كثيرين، واكد انهم يعملون ويكافحون ويستشهد منهم الكثيرون ولكن لا يطالبون بزياده. تحدث الرئيس السيسي ايضا عن المدن الجديده وكيف ان هذه المدن لا تكلف الدوله مليما واحدا. تحدث الرئيس في العديد من الموضوعات واقترب من هموم المواطن المصري، وتحدث عن العديد من المشروعات واعطى تواريخ زي ما حضرتك قلتي كما عودنا الرئيس السيسي انه عندما يعطي تاريخا يفي به فهو اذا قال اوفى واذا وعد صدق. فالندوه التثقيفيه للقوات المسلحه كانت ندوه تثقيفيه لكل المصريين وليس القوات المسلحه، وفرصه لاعاده الحوار مع الشعب والتاكيد على القيم المطلوبه خلال الفتره المقبله ان شاء الله. استاذ وليد الرمالي الكاتب والصحفي والمتابع للشأن العربي، يعني لدينا ايضا اخبار تأتي من عباءة الجامعة العربية، وخاصة أننا بدأنا الاستعداد للقمة العربية المقرر لها تونس آخر شهر مارس بإذن الله. إن شاء الله القمة العربية على هامشها سيقام العديد من الفعاليات والمؤتمرات، يعني في قبل القمة هتقام فعاليات المؤتمر الإعلامي الثاني للترويج لإنجازات وأنشطة مؤسسات العمل العربي المشترك تحت رعاية معالي الأمين العام لجامعة الدول العربية، ودي بتقيمها إدارة المنظمات والاتحادات العربيه التي رأسها الوزير المفوض محمد خير. حضرتك تواصلنا معاه قبل كده في لقاءات. بعد منها يقام اجتماع وزراء الخارجيه العرب، ثم القمه العربيه في 31 مارس و1 ابريل ان شاء الله. ان شاء الله يعني هعمل لكم رساله القمه من هناك، ده يشرفني طبعا ان شاء الله. يعني حضرتك هتكون هناك وتتابع ان شاء الله الاحداث من هناك. ان شاء الله موجود من يوم 21 لغايه يوم 2 ابريل في تونس باذن الله. ان شاء الله ان شاء الله. الجامعه العربيه كان فيها العديد من الفعاليات خلال الفتره السابقه، كل الجامعه مكرسه جهودها للقمه العربيه. حضرتك تعلمي ان القمه العربيه دي هي القمه الثالثه في خلال 3 شهور. اقيمت في الاول في شهر يناير القمه العربيه الاقتصاديه في بيروت، ثم تبعها القمه العربيه الاوروبيه في شرم الشيخ، ثم ستقام القمه العربيه العاديه دورتها ال 31 في تونس ان شاء الله. لكن اضافه الى القمه العربيه كان في العديد من الانشطه في الجامعه العربيه. الجامعه العربيه عقدت ورشه عمل حول معرض اكسبو 2020 دبي، وبالاضافه الى ذلك البرلمان العربي انا اسف الامين العام لجامعه الدول العربيه وقع مع وزير خارجيه الجزائر اتفاق بعثه ملاحظي جامعه الدول العربيه للانتخابات الرئاسيه الجزائريه. حضرتك تعلمي ان الجامعه كانت مشاركه برضه في الانتخابات العراقيه. الجامعه اصبحت صمام امان للعديد من الدول العربيه
في الانتخابات، بدل ما بنجيب مراقبين دوليين بنجيب مراقبين من جامعه الدول العربيه. بالاضافه الى ذلك رئيس البرلمان العربي سيد مشعل بن فهمي السلمي تلقى رساله من وزير خارجيه جمهوريه التشيك يؤكد فيها التزام بلاده بقرارات الامم المتحده بشان الوضع التاريخي والقانوني لمدينه القدس المحتله. رئيس البرلمان العربي ايضا شارك في المؤتمر التاسع والعشرين لاتحاد البرلمان العربي في عمان، وشارك ايضا في اجتماع وزراء الخارجيه العرب، ورفع وثيقه البرلمان العربي الى قمه تونس. يعني احنا بنحاول نقول بعض العناوين. وفي اليوم العالمي للمراه رئيس البرلمان العربي وجه تحيه تقدير للمراه العربيه وحيا كفاح المراه الفلسطينيه المناضله. وان شاء الله زي ما قلت لحضرتك ان الجامعه العربيه بتستعد بكل جهودها من اجل القمه العربيه، وان شاء الله يعني القاكم على خير هناك باذن الله. يعني كل التوفيق بنتمناه لك أستاذ وليد الرمالي في متابعة هذه الأخبار الهامة والتي تخص المواطن المصري والعربي أينما كان. بشكر وجودك معايا الكاتب والصحفي وليد الرمالي. كنت متحدثا معنا عن آخر الاستعدادات للقمة العربية تونس مارس 2019. شكرا يا فندم. صباح الخير. شكرا يا فندم. صباح النور يا فندم.